سعيد جدا لتواجدي اليوم في هذا الحفل المهم جدا، للغاية منه هو توقيع اتفاقية ما بين جامعة ابن الزهر والمركز الوطني للبحث العلمي بالرباط. والهدف من هذه الاتفاقية هو جعل البحث العلمي في مدينة أكادير، يعني العدالة المجالية اللي غادي تمكن الأساتذة والطلبة الباحثين ديال الجامعة باش يقوموا بالابحاث ديالهم وليزاناليز ديالهم في مدينه اكادير، عوض ان يتنقلوا الى مدينه الرباط لتمكينهم من هذا التحاليل. فهذا المشروع اللي جابته الوزاره ديالنا مشكوره، وزاره التعليم العالي والبحث العلمي والابتكار، واللي كيبان حتى في القانون الجديد اللي تم المصادقه عليه من طرف الغرفة الأولى والغرفة الثانية مؤخرا، اللي كيمكن الجامعات من واحد الدفعة جديدة، لأن غادي يكون عليه واحد الامباكت حتى على المنتوج العلمي، لا برودكسيون سيانتيفيك، اللي غالبا ما غادي تكون فيها واحد القفزة نوعية، لأن اليوم بطبيعة الحال كاين اساتذه ولا طلبه باحثين اديفو دو مويان ما كيقدرش يديبلاصا حتى للرباط باش يقوم بهاد لي زاناليز اللي غادي يمكن له اليوم يديرها في المدينه ديالو في الجامعه ديالو. فهنيئا لنا، هنيئا للجامعه بهذا المشروع الضخم اللي ماشي بوحدها في اليشيل ناسيونال. هناك الاسبوع الماضي هذا المشروع اللي كان تم الاتفاق عليه في مدينة وجدة، اليوم في أكادير، وكاين 3 ولا 4 المشاريع أخرى. فهنيئا لنا، هنيئا لهذه العدالة المجالية في البحث العلمي اللي غادي تمكن حتى لجامعة ابن الزهر، واللي كتعرفوا لي طوندو ديالها غادا حتى لمدينة العيون والداخلة وبالميم، غادي تمكن من هاد الباحثين باش يزيدوا يبتكروا ويزيدوا ينتجوا في البحث العلمي. اليوم غادي نوقعوا واحد الاتفاقيه ديال التعاون بين المركز الوطني للبحث العلمي والتقني وجامعه ابن الزهر، والهدف منها هي احداث ثاني وحده جهويه للدعم التقني للبحث العلمي والتقني. وهذه الوحده غادي توفر الاساتذه الجامعيين والصناعيين تجهيزات متطوره جدا اللي غادي تخلي الاساتذه يديروا التحاليل ديالهم في ظروف جيده، لان ما غاديش يكونوا مضطرين يمشيو حتى للرباط باش يديروا التحاليل. وهاد البادره هي داخله في الاستراتيجيه ديال وزاره التعليم العالي والبحث العلمي والابتكار اللي هي جهويه البحث العلمي. وان شاء الله غادي نحدثوا 4 ديال الوحدات جهويين اخرين على الصعيد الوطني، لان بدينا في 3 فبراير بوجده، وحده جهويه ديال وجده، دابا درنا هذه ديال اكادير، وان شاء الله باقيين 4 اخرين على الصعيد الوطني.